السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم عندي في القناة. كنتمنى انكم تكونوا بألف خير وصحة وعافية يا ربي، ورمضان كريم يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو وصيامكم مبروك. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم تفرجوا في لا فيديو وكنتمنى انه يعجبكم. لا كملتي لا فيديو حتى الاخر ما تنساش جيم وكومونتير وتابونو عندي في لاشين. تهلاو.